يعني عليك. شو الأكل الأمريكاني هاد ماما؟ بس كأنه ما في شو، كأنه حلال. عصير ما في كأنه. والله مو حلو بحقك، يعني معقول تحطي لي أكل بدون عصير؟ أقسم بالله أمهات هالأيام. أوكي الحمد لله العصير وصل، بس ماما يعني ما، كيف آكل هاي يعني اتيكيت. أيوه يعني عليكي. جيبي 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 جيبي. الله عليكي. طب يعني شو سكين ما في؟ ما بتعرفي الفرنساوية كيف بياكلوها هاي؟ يعني كانوا بيقولوا عليك عيب. اوكي لا بين، لا روحي روحي هنيك وبيني انه هلا جبتي. روحي روحي. بيقولوا لا انك شغاله لا مو والله مو شغالة بس. انك شغاله. ماما روحي مشان ماما، مشان الستوري والله بتخرب الستوري. روحي لهونيك جيبيها هلا. بس خلص. ثانك يو امي. الله. طول سواء الفرحة تملى القلب، الهب ارتوى واللي بكرة نستنى طول ما جوانا حب